السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم جميعا في قناة سعيدة كا. هذا فيديو مميز وفيديو مختلف جدا. غادي نبين لكم سبب السفر ديالي وفين مشيت وعلاش مشيت. المهم ها انتم معنا، الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهذه الدخلة ديال مدينة تيفلت، وصلنا مع الصباح، يعني سافرنا بالليل، وهانتوما معنا، ما تنسوناش من لايك. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ حنا وصلنا تيفلت. اش غنقول لكم، تسخسيخه ديال الطريق، ولكن كلشي في زيارة العائلة. هذا ما كان. مرحبا بكم. شلتو كثيرة كثيرة. ميمتي لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ هانية كي دايرة؟ لاباس عليك؟ صحيحه؟ والله الا بخير الحمد لله. لاباس هانيه فرحيه. سلام على رسول الله. إلى جاه سيدنا محمد، الله مع الجاه العالي. من بعد خوتي يعني مشى العريس يجيب العروسة من الصالون. المهم كانت الاستعدادات البوفي اللي غادي يكون استقبال الضيوف امام المنزل. وهانتوما غتلاحظوا كلشي وغتبقاو معنا وتشاركوا معنا كلشي وتشوفوا معنا العرس كيفاش داز، ومرحبا بالجميع. بك النص خويا. الله يعطيك العز والنصر. وهنايا رجع مولاي السلطة للدار، لان العروسة مازال خصها وقت طويل في الصالون، ورجع للدار. وهانتوما خويا الحمد لله، الله يكمل بالخير. مولاي السلطان ترحب بك الجنه، ترحب بك الجنة خويا. مرحبا بك. قولي لنا كي جاتك هذه المناسبة. جات لي برعه حد جاية. ما حتى مرحبا بها. مرحبا بها. كيف جاك هاد الشيء اللي درنا؟ ومرت عمو حنا عرفناها مرت عمو، حنا قلنا لها حنا ماشي مرت عمو، سير خليها تسلم على لا ومرحبا، داك الشيء خليها على اتصال، زيدها مرحبا سلمي، سير صوري صوري خلي كلشي تيبقى في الارشيف. هاكا تيكسب تصوركم. بوسو البوسه العادي باش يجي داك الشيء زوين. لا داك الشيء تيجي عفوي تيكون اللي تيجي مزيان. اللهم الا تشوف كاميرا تسكت، التليفون شوف التليفون كتسكت. راه شادك الكاميرا، تصور لا بغيت تصور. رانا شادك الكاميرا امي، شوف يدير يدك على فمك الزرق يبانوك غير جوج سنان ديريهم. صورونا كي دايرة. عزيز نيت انت الاول. شوفي تلقاي راسك ملوحه في اليوتيوب وامي. بالنسبة للاغاني، اش من نوع ديال الاغاني بغيتي؟ الشلحه، الشرقي، الغربي، الامازيغي، الصحراوي، الريفي، كلشي. ها كلشي اللي بغيت. بغيتو ديروا ليها. والجذبه حتى هي. حتى هي. حتى هي. حتى هي. وولدك سعيد، اش الكلمة اللي بغيتي تقولي لولدك سعيد ومراته هما على المباشر؟ بغيت لهم الستر. ومن بعد الستر. بغيت لهم الرضا. ومن بعد الرضا. من الرضا بغيت لهم الرزق قدامهم. يا ربي امين. اللهم امين. يا ربي. تيسير. اللهم امين. بغيت لهم الله محمد يسترهم. امين، تعال راه جدادك على المباشر، انت لا دير لنا المونتاج وتحيد الصوت ديالي ودير شي حاجة في شكل، انت فهمتيني؟ ها شنو هو محمد امين؟ كي جاك بلاتي، شوف لنا الكلمة بعد، كي جاك هاد المناسبة ديال عمك عبد الاله؟ مازال مشينا. ومازال ما شفنا. ولكن واش الاجواء دابا في الاول؟ زوينة. ها مزيانه؟ واش تكمل ديك الحركات؟ لا. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. حنايا في عرس اليوم ديال لوسي، ان شاء الله انا غنشارك معكم هاد الفرحة ديالنا ان شاء الله، وغادي نشارك معكم هاد الفرحة ديال لوسي والعرس ديالو ان شاء الله. انا معكم وانتم معنا ان شاء الله، وتشاركونا هاد الفرحة باذن الله الكريم. مرحبا بالجميع.